دونك قلنا يا اما غادي يكون بوزيتيف الا كان هاد لو كوبل دو فورس كيدور لينا لو كور في لو سونس بوزيتيف، اولا كيدوروا لينا في لو سونس انفيرس. دونك غادي يكون عندنا لو مومون ام سي نيجاتيف. داكور، دونك اون باس à la dernière partie اللي هي le couple de torsion. couple de torsion. دونك نشوفوا شنو هو un couple de torsion. بعدا عندنا هنايا une pendule de torsion. ها هي اللي عندكم في هذا الشكل هذا كامل. شنو هو هي لا pendule de torsion؟ c'est un solide، واحد لو كور solide suspendu à un fil vertical est fixé au centre d'une tige. L'autre extrémité du fil étant maintenue fixe dans un support. Lorsqu'on exerce sur la tige un couple de force F1, F2, il provoque une rotation autour de l'axe delta qui s'accompagne d'une tension du fil. À l'équilibre, le fil tendu exerce sur la tige un couple appelé couple de torsion de moment MT. Donc, عندنا في الرسم هنايا هاد لو ديسبوزيتيف هذا اللي كاين هنا اولا هذا اللي كاين هنا كيتسمى اون بوندول دو تورسيون. مناش كيتكون؟ من واحد لاتيج، ها هي هادي كامله كتسمى اون تيج. هاد لاتيج هادي معلقه بواحد الخيط اولا بواحد الفيل اون اسي. ها هو لو فيل اون اسي، وكاين هنايا واحد سيبور. هاد لاتيج هادي كنطبقوا عليها ان كوبل دو فورس هو F1 F2. شنو كيدير لينا هاد لو كوبل دو فورس؟ راه هو هذا اللي عندنا هنايا. درنا واحد لا ماس ماركي هنا و اون ماس ماركي هنايا اللي متساويين كيكونوا لينا ان كوبل دو فورس. هادي كتجر لينا لو كور par exemple vers la droite، هادي vers la gauche. دونك ملي غادي نطبقوا هاد لو كوبل دو فورس F1 F2 غادي يبقى يدور لينا، غتبقى تدور لينا هاد لاتيج كدور. شنو كيوقع لهاد لو فيل هذا؟ حتى هو غيبقى يدور، ما حدو كيدور كيتلوى حتى غادي يوصل لواحد اللحظه ما غاديش نقدروا نلويوه مازال. دونك شنو غادي يوقع لهاد لو فيل هذا؟ غادي يبدا يرجع باش يرجع للاصل ديالو. فاش كيبدا يرجع كنقولوا باللي تيطبق واحد الكوبل دو تورسيون، كيطبق لينا ان كوبل دو تورسيون. كوبل دو تورسيون حتى هو اون فورس اللي كيطبقها لينا هاد لو فيل هذا اللي كيتسمى لو فيل دو تورسيون. داكوغ، دونك ندوزو دابا نجبدو كاع لي فورس ابليكي سور لا تيج. دونك عندنا لو بوا بي باينه، ها هو بي كنمثلوه من لو سونتر دينيرسي ديال لا تيج بي vers le bas. عندنا لو كوبل دو فورس F1 F2 هو هذا، ها F1 ها F2 بجوجهم كيتعتبروا اون فورس، يعني كنكتبوهم في جمله واحده، ماشي كنديروا l'action de la force F1 l'action de la force F2، لا بجوجهم كيكون لنا اون فورس، خص يكونوا مع بعضياتهم ما كيتفارقوش. troisième force R هي لا فورس اكزيرسي بار لو فيل. هي هادي، ها هو لو فيل معلقين فيه لاتيج، دونك راه غادي يطبق لينا واحد لا فورس على لاتيج. وكاين عندنا لو كوبل دو تورسيون هو اللي قلت لكم دابا ملي كندوروا لو كور بهاد لو كوبل دو فورس فواحد اللحظه كيبدا يرجع هاد لاتيج، كترجع الاصل ديالها. كيفاش كترجع؟ هاد لو فيل هذا كيطبق واحد لو كوبل دو تورسيون كيرجع لينا هاد لاتيج الموضع ديالها الاصلي. d'après le théorème des moments sigma m delta f est égal à 0. حنا كنعرفوا بلي الا كان عندنا واحد لو كور اون équilibre la somme algébrique des moments de toutes les forces appliquées est égale à 0. عندنا la tige en équilibre، هي à l'équilibre la tige est soumise à ces forces. donc la tige en équilibre هاد لو théorème غادي يتحقق sigma m delta f est égal à 0.
شنو هما لي فورس اللي عندنا بي؟ دونك ام دلتا بي بلس ام دلتا ار بلس ام دلتا اف 1 اف 2 اللي هي ام سي، نقدروا نعوضوها بام سي بلس ام تي. دونك غادي نكتب هادشي هنايا. عندنا سيغما ام دلتا اف ايغال زيرو. نعوضو، قلنا عندنا ام دلتا بي بلس ام دلتا ار بلس ام دلتا اف 1 اف 2 اللي هو لو كوبل دو فورس بلس ام تي. شناهي ام تي؟ هو لو مومون ديال لو كوبل دو تورسيون. هاو هاد لو كوبل دو تورسيون عنده واحد لو مومون ام تي. هادشي كامل شنو كيساوي صفر. نعوضو دابا بالنسبه لام بي و ام ار، راه قلنا كيساويو صفر. علاش؟ حيت كيدوزو لينا من لاكس دو روتاسيون. دونك عندنا هادي صفر، هادي تا هي صفر. شنو غيبقى؟ غتبقى لينا ام دلتا. هاد ام دلتا قلنا كتسمى حتى ام سي، كنرمزولها بام سي. ام سي بلس ام تي تيغال زيرو. دونك ام تي شنو غادي تساوي؟ هاد ام تي غتساوي ناقص ام سي، وكنعرفوا بلي ام سي هي اف فوا دي، دونك غتولي موان اف فوا دي. ها العلاقه الاولى، لا غولاسيون الاولى اللي لقينا ديال ام تي كتساوي موان ام سي كتساوي موان اف فوا دي، هي هادي اللي عندكم هنايا. دوزو دابا لواحد علاقه اخرى ديال ام تي من غير هادي. كاينه اون اوتر غولاسيون. Le moment du couple de torsion est donné par la relation MT égale moins C fois θ. Donc, كاينه هادي اللي لقينا d'après le théorème des moments، وكاينه MT égale moins C fois θ. شنو هي C وشنو هي θ؟ ها هي θ، هي هاد لونغل دو روتاسيون. باش كدور هاد لاتيجه هادي بواحد لونغل كنسميوه θ. هاي لونغل دو تورسيون بالراديون. الوحده ديال الثيتا لو راديون. دونك ملي تكونوا كتحسبوا فيها خاصكم ترجعوها بالراديون. يعني الا لقيتوها باغ اكزومبل عندنا 20 دوغري، خصنا نضربوها في بي ونقسموا على 180 باش نرجعوها بالراديون. داكوغ. عندنا هنايا سي. شناهي سي؟ سي اون كونستانت دو تورسيون دو فيل، واحد لا كونستانت اللي كتعلق بهاد لو فيل هذا اللي كيتسمى لو فيل دو تورسيون. هاد لو فيل كتكون عنده واحد لا لونغور وعنده واحد لا ناتور، لا ماتيير اللي كيتكون منها. اذا على حسب هاد وعنده واحد الديامتر، على حسب لا لونغور ديامتر ولا ناتور كتغير هاد السي هادي. دونك ملي كنغيروا لو فيل كتغير السي. كل فيل عنده السي ديالو، عنده لا كونستانت دو تورسيون. هاد السي هادي الوحده ديالها هي لا لونيتي ديالها هي نيوتن في المتر في الراديون موان. دونك عندنا هادي وهادي، هاد لي دو غولاسيون غادي نجبدو منهم واحد الغولاسيون اللي غتكون مشتركه بيناتهم. شناهي؟ لاحظوا كاينه ام تي هي موان اف فوا دي، وكاينه ام تي هي موان سي فوا تيتا. دونك اف فوا دي ايغال سي تيتا. هادي غتساوي هادي، غيمشي الموان مع الموان غتبقى اف فوا دي ايغال سي فوا تيتا. من هادي نقدروا نجبدوا اف. الا بغينا مثلا نحسبوا لانتونسيتي ديال اف نقدروا نديروا سي فوا تيتا سور دي. سي قلنا ايت اون كونستانت اللي كتعطى القيمه ديالها. تيتا سي لونغل دو تورسيون اللي خصو يكون بالراديون، كنحولوه تنضربو في بي ونقسمو على 180. و دي سي لا ديستونس اللي كتكون ما بين دو كوبل دو فورس. يعني الا بغينا نعبروا عليها هنايا فين هي دي، راه هي هادي من هنا حتى لهنا، لا ديستونس ما بين اف 1 و اف 2، هاد المسافه هادي. دونك سالينا الدرس هنايا، من بعد غادي نصيفط لكم لي زيكزيرسيس.